الفيديو ده لكل الماميز اللي مش عارفين يتعاملوا مع شعر بناتهم الصغيرين. انا شفت كل المسجز والكومنتات بتاعتكم وفهمت قد ايه الموضوع صعب انكم تسرحوا شعرهم كل يوم للمدرسه والحضانه. يلا بينا اوريكم شويه تسريحات بسيطه تقدروا تعملوها الصبح قبل المدرسه. قبل ما نبتدي، لو انتوا لسه ما عملتوليش سبسكرايب اعملوا لي سبسكرايب وتبقوا قولوا لي رايكم في الفيديو في الكومنتات، وكمان اعملوا لي لايك لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نعمل شويه تسريحات بسيطه تقدروا تعملوها الصبح قبل المدرسه. انا حبيت اعمل لكم الفيديو النهارده بشعري في اسوأ حالاته، وده هو الواش داي بتاعه، بس حبيت اوريكم ازاي تعملوا مع شعر لو هو جافف ومش سهل التعامل معاه. اكتر كومنتس جات لي ان انتوا مش عارفين تسرحوا الشعر وهو ناشف ومش عارفين تتعاملوا معاه. احب اقول لكم الشعر الكيرلي ما بيتسرحش وهو ناشف. الواتر باتل ديت هي اهم حاجه لازم تستخدموها وانتوا بتصففوا الشعر. انا هبل شعري كده، بس مش هبل كله، انا هبل بس الحبه اللي قدام. انتوا عايزين تلموا الشعر لورا دلوقتي، انا بليت اهوت ده، انتوا هتعملوا كده برضو وتستخدموا اي ليفن مناسب ليكم كده وهتحطوه على الشعر. كل ده احنا لسه ما سرحناش الشعر، احنا بس بليناه وحطينا الليفن عليه. دلوقتي بقى نلم الشعر كله لورا. الفرشه اللي هنستخدمها مش هنسرح بيها الشعر، احنا لو هنلمه هنبقى بنحسس على الشعر كده بس، بنمشي عليه بس كده، حاجه بسيطه. ممكن برضو بعد ما تحطوا الليفن تستخدموا شويه جل. ادي كده الشعر اهوت اتلم من هنا. نفس الحكايه برضو ورا، هناخد الواتر باتل ونبل الشعر من ورا، هناخد شويه ليفن ونعمل نفس الحكايه والفرشه كده. احنا بناخد يعني بنحسس على الشعر كده ان هو يجي ناحيه بعضه، ما نسرحش خالص. هنبله ليفن والفرشه، ونستخدم السكرانشي ديت او السكرانشي الستان ونلم الشعر كده. وانا بحب الشعر يكون كده، ما بيفرقش معايا ان هو يبقى فريزي شويه ولا كده، بس بحس ان هو شكله كيوت. بس لو انتوا مش عايزين الشكل ده ممكن برضو تبلوه شويه ليفن كده بطريقه السكرانش. بس احب اقول لكم الطريقه ديت لو عملتوها كل يوم في الشعر، ان انتوا بتشدوا الشعر لورا وبتسرحوه لورا، ممكن يعمل تراكشن الوبيشا، اللي هو هتلاقوا الشعر بيبدا يتقطع من هنا ويتقصف ويقع، وهتلاقوا الهير لاين بيبدا يرجع لورا اكتر، عشان كل الشعر ده بيقع بسبب ربطته لورا ديت. فيا ريت الطريقه ديت ما تعملش كتير، عشان كمان الشعر الكيرلي اللي من هنا هيفك ويتفرد، ومش هيتفرد بانه طريقه كويسه، لا هيتفرد بانه يتقطع ويهيش وما يلمش على بعضه يبقى شكله كيرلي كويس. فيا ريت الستايل ده ما يتعملش كتير. انا بشوف ناس كتيره جدا بيعملوا الطريقه ديت لبناتهم وبتعمل لهم مشاكل بعد كده، وهتلاقوا شعرهم بيقع. فيا ريت بلاش تعملوا كده. ولو لاحظتوا ان دايما الولاد الاطفال اللي شعرهم كيرلي بيبقى شعرهم شكله حلو وكيوت، اما البنات اللي شعرهم كيرلي ساعات كتيره بيبقى متقطع ومتكسر، وهم بيكونوا اخوات، وان شاء الله لو كانوا توأم، بسبب ان الولاد بيتقص لهم شعرهم قصير فبيبقى براحته وما بيفرقش معاه حاجه. لكن البنات لازم يتربط ولازم يتسرح ولازم يتلم ولازم يكون بيلمع، فبيجيب نتيجه عكسيه. بالعكس، انتوا لو سبتوا شعرهم يعيش بحياته ويعيش براحته مش هيتقطع، مش هيتقصف، مش هيهيش. فحاولوا تقللوا طريقه التسريحه ديت. فهنجرب تسريحه كمان. احنا ممكن نعمل التسريحه اللي هي ورا ديت، ممكن نعملها برضو من ناحيتين، مش لازم واحده بس. طيب دلوقتي احنا مش هنربط الشعر لورا عشان برضو التراكشن البيشا وما نقطعش الشعر. عايزين نعمل بقى حاجه شكلها كيوت وفي نفس الوقت تبقى بروتكتيف هير ستايل، وهي افضل حاجه طبعا الضفاير. طيب احنا عايزين نعمل ضفاير شكلها كيوت وتكون من قدام هنا. فنفس الحكايه الشعر اهوت مبلول، نبله شويه، وبرده هنبل الشعر اللي قدام ده بس حاجه بسيطه كده، ومش هنسرحه. مش هنحتاج نسرح، مش محتاجين نسرح الشعر عشان نضفره نهائي. الشعر الكيرلي بيتسرح يوم الغسيل الواش داي، بيتبل ويتحط عليه ليفن او ديتانجلر او حمام كريم ويتسرح. فكل ده بيتعمل من غير باقل تصفيف ممكن وباقل تسريح ممكن. دلوقتي هضفره، هاخد جزء من قدام ده وجزء كمان هنا وجزء هنا، اوكي، هفصلهم عن بعض، هفصلهم عن بقيه الشعر، اوكي. مش فارق معايا طبعا انا اسرحه ان هو يهيش، مفيش مشكله، كده كده هو هيتضفر. وانا بحب الضفاير تبقى من فوق مش من تحت، فعشان كده بتبقى ظاهره. بحب الضفاير تبقى بارزه كده، فهاخد تبقى الضفيره هعملها من تحت، يعني الجزء اللي من الشعر ده
هيتاخد من تحت كده، اوكي، والجزء التاني ده برضو هنا من تحت كده، اوكي، برضو من تحت كده، اوكي. هنا بقى هاخد جزء من الشعر نفسه، مش فارق معايا يكون بقى قد ايه يعني، هاخد جزء كده وادخله برضو من تحت مع باقي الشعر. طبعا بعمل ده في المونيتور بتاع الكاميرا فمش شايفه قوي، لما بعمله قدام الهير دريسر في مرايه بيبقى افضل. برضو باخد جزء من الشعر، ما انا دلوقتي باخد جزء من الشعر اللي قدام مع الجزء اللي اوريدي موجود عندي، وبرضو بعديه من تحت. نفس الحكايه باخد جزء من الشعر اللي ورا وبعديه برضو من تحت هنا، اتاكد بس ان هو مفصول عن باقي الشعر كده، واكمل بنفس الطريقه. اخد جزء من الشعر من قدام وانا جايه اعدي الشعريه من تحت كده، ومن جزء من الشعر اللي هنا وبرده بعديها من تحت، يبقى الجزء ده اللي هو اوريدي مع ملفوف في الضفيره، وبزود عليه جزء تاني من الشعر هنا برده كده، وبفضل اعمل كل ده في الضفيره هنا. فهخلصه كده واوريها لكم. فضلت اكرر نفس الطريقه ديت لحد ما عملت الضفيره، لحد ما وصلت الاخر، وبعد كده اخد بقيه الشعر واعمله ضفيره عاديه جدا كده، ضفيره طبيعيه. طبعا ممكن تسيبوا الشعر وتعملوه كده، يعني انا شايفه ان هو شكله كيوت كده، بس عايزين تلموه خالص عشان بقى ايه، تحموه وما يتبهدلش وما يهش عادي جدا. وبعدين كده وتربطوا الشعر كده، وادي الضفيره اتعملت. وتعملوا نفس الحكايه الناحيه التانية كده، اهي ضفيره كده، ونعمل ده هنا. طيب انتوا دلوقتي مش عايزين تعملوا الضفيره كلها للاخر وعايزين تلموا كل الشعر لورا، طيب هنكرر نفس الحكايه ديت هنا. هبل الشعر كده كده كده، ومن تحت كده ومن تحت كده، تمام. وبعدين ناخد خصله تانية ومن تحت، وبرده خصله تانية من هنا ومن تحت برضه. ولما تبلوا الشعر تحطوا ليفن بيسهل جدا عليكم، الشعريه بتبقى سليب اكتر وبتقدروا تتحكموا فيها اكتر. انا عايزه بقى اجيب الشعر لورا، يعني باخد خصله وبشد الضفيره لفوق وانا بضفر الشعرايه كده. انا طبعا اتعودت على ده وبعمل ده من غير ما ابص حتى، بالاحساس. بس انتوا مجرد بداتوا تعملوه ممكن ياخد منكم وقت وتبداوا تدربوا عليه، وبعدين هتلاقوه بالتدريب هتتعلموا. يعني انا دلوقتي بعمله اهوت، ما ببصش ومش شايفه، باحساسي حاسه الشعر رايح فين. فما تزهقوش وفضلوا تدربوا وهتعلموا بسرعه. طبعا تقدروا تقسموا الشعر، مش لازم تقسموه من النص، ممكن تقسموه تلت وتلتين، ممكن تقسموه يعني على حسب الشكل اللي انتوا عايزينه. بس الطريقه ديت انا كده خدته ولميت الشعر وعملت الضفيره، بس انا لميت الشعر وجايباه ورا، يعني مش حاطاه كده قدام عند الودن، انا لماه خالص ورا كده. لو الشعر ده مش متضفر انتوا ممكن تفضلوا تمشوا بالضفيره كده لورا لحد اما تجيبوها لحد هنا، ماشي. فده اللي انا عايزه اعمله، ان انا هفك مثلا، اوريكم انا ممكن مثلا لو فكيت دي كده لحد هنا، اوكي، وديت الشعرايه ديت ملفوفه لحد هنا، فهي كده وكده، اوكي، فافكها خصله كمان كده. وانا دلوقتي ضفرت دي كده، عايزه افكها شويه كمان، يعني هفكها شويه كمان كده، وهاجي بقى الناحيه دي هنا ومن هنا، اوكي، مع بعض. مش لازم بقى تقسموها بالظبط، يعني مش مشكله، تيجي ده بتضفروا الضفيره كلها، ادي ضفرنا كله. احنا كده خلاص لفينا كل الضفيره هنا، لفينا كل الضفيره كده، وادي الاستك، وادي الشعر كله بقى ملموم اهوت. عايزين تعملوا الادجز دي بقى وتعملوها بالتوث براش كده وتعملوها مظبوطه بشويه جل، فاتس فاين، او بقى تسيبوها براحتها. ادي الشعر، اعتقد هيكون كويس كده وشكله كيوت وملموم خالص، very protective hairstyle. شايفين الشعر بيتفك بسهوله ازاي؟
مش متقطع، مش متبهدل، ما مش لازم تسريح فيه، اتضفر واتفك بكل سهوله. ويا ريت مش لازم بقى ان الشعر لازم يكون سايح وناعم، ان هو مفيش حاجه طالعه منه، مفيش فريز طالعه، مفيش شعريه طالعه من مكانها. مش ده مش طبيعه شعرنا، ده مش احنا. مش طريقتنا في التعامل مع شعرنا. كل شعر مختلف. عمر ما كان التسريح نفضل نسرح في الشعر هيخليه شكله مختلف، هيخلي التكشر بتاعت الشعرية مختلفة، هيغير من طبيعة الشعرية. مفيش تسريح هيغير من طبيعة الشعرية. فياريت تبطلوا تسرحوا شعر بناتكم مفتكرين ان هو كل ما تسرحوه كل ما هيتفرد، وكل ما الكيرلي هيضيع، وهيبقى ناعم اكتر ويبقى ستريت. الحاجات الفريز اللي طالعه بره الشعر دي طبيعيه جدا. بيبي هيرز، فريز طالع عادي، تعودوا عليها وبطلوا تفكروا ان انتوا هتقضوا عليها بطريقه او باخرى. اوكي، طب انتوا عايزين حاجه بقى ايه مجنونه كده ومش فارق معاكم الشعر يكون هايش ولا اي حاجه، بس انتوا عايزين تعملوها شكلها كيوت. طب ما ممكن تلموا الشعر قدام شويه كده، الحبه اللي قدام دول ممكن تلموهم، يعني ممكن تلموهم كده، عايزين تبعدوهم عن الوش عن وشها، اوكي، بس مش فارق معاكم الفريز اللي ورا ديت، لموهم كده. الهير كلاس ديت هي النيو بيست فريند بتاعكم، فانتوا بيبقى اسهل طريقه في التعامل مع الشعر بالهير كلاس ان انتوا تعملوا كده وتلموا الشعر بالهير كلاس. ممكن تخلوها بقى حاجات كيوت، ممكن تجيبوا فراشات، ورد، حاجات كده وتستخدموه عادي. تلموا الشعر كده، لموا الشعر على بعض، هو الشعر اوريدي مبلول ومحطوط عليه ليفن، ف عادي جدا تلموا الشعر. طبعا بتجيبوا احجام مختلفه عشان هتحتاجوا كل الاحجام اللي ممكن تتخيلوها. هير كلاس كبيره. طيب تلموا الشعر، عايزين تلموا الشعر اكتر تقدروا تلموه. انا طبعا بفضل الضفاير لو في حركه كتير، لو في لعب كتير، وعشان الضفاير عموما هي protective hair style، بتحمي الشعرايه نفسها وبتحافظ عليها وفي نفس الوقت بيبقى شكلها كيوت، ففي ضفاير كتيره جدا تقدروا تستخدموها. اما الشعر لازم تسيبوا شعرهم يتنفس ويبقى مفرود وفريزي كده براحته. وديت اهم حاجه في الشعر الكيرلي اللي ما ينفعش يفضل يتسرح ويفضل مربوط على طول عشان الكراس بتفك. فياريت تخلي بالكم من الحاجات الصغيره ديت وانتم بتصفوا شعر بناتكم. وعرفوني في الكومنتات لو عندكم اي اسئله وعندكم اي معلومه عايزين تشاركوها مع الناس، وما تنسوش تعملوا لايك وتعملوا سبسكرايب. باي، اشوفكم المره الجايه.